بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. في الحقيقة أننا تكلمنا سابقا على الشباب، والشباب طبعا الآن عنده طموحات كبيرة، طموحات كثيرة جدا. تكلمنا على الشباب والرياضة، تكلمنا على الشباب والثقافة، تكلمنا على الشباب والتمدرس، هذو كلهم أساسيين، ولكن هناك موضوع أساسي تهم الشباب، هو الشغل، هو العمل. لذلك البرلمان المقبل يجب أن يشتغل على موضوع كبير. شنو هو هذا الموضوع الكبير؟ هو المجال ديال الشغل، باش ما كنبقاوش جالسين وكنديروا الحلول دائما ترقيعية، وكنجدوا من حكومة إلى أخرى الأسطوانات اللي كتعاقب من هذه الحكومة إلى الأخرى. حان الوقت وآن الأوان للدولة بجميع المرافق ديالها، بجميع المؤسسات ديالها، وطبعا بما فيها البرلمان اللي غادي يشتغل على هذا الجانب في مجال التشريع، باش ينتج بعض القوانين اللي تشجع على الشغل. شنو هي القوانين اللي غادي تشجع على الشغل؟ اولا الاستثمار وتشجيع الاستثمار، سواء الاستثمارات الكبرى او الاستثمارات المتوسطه او الاستثمارات الصغرى. خاص الدوله تشجع على هذا الاستثمار، لان الاستثمار غادي يسهل علينا الماموريه ديال التشغيل، وغادي يستوعب وغادي يستقطب واحد العدد من الشباب للشغل. وباش غادي نشجعوا حنا هذا الاستثمار، خصنا نشجعوا المستثمرين باش يدخلوا لهذا المجال ديال تمويل المشاريع اللي غادي تجلب الناس للشغل. لكن الدوله خاصها تشتغل مع هاد الناس وتشجعهم. باش غادي نشجعوهم بالتخفيض ديال الضرائب، الإعفاء من الضرائب، نعطيو لهم الأراضي فين غادي يديروا المشاريع ديالهم. هذه كلها تشجيعات. نساعدوا المستثمر، نساعدوه باش بالقروض، وهذه القروض تكون بفوائد بسيطة. هذه هي الأسباب اللي غادي تجعل الناس يتشجعوا باش يستثمروا. وإذا كان الاستثمار غادي يكون الشغل بطبيعة الحال. إذن كخصنا سياسة ديال التشغيل جديدة في المغرب، وخصنا نشتغلوا عليها بكيفية فيها واحد النوع ديال المرونة وديال التعامل مع المشغلين، أي مع أولئك المستثمرين. إذا شجعناهم راح شجعنا الشغل. وإلى جانب هذا كاين واحد المجال آخر للوظيفة العمومية، لأن الدولة الآن راه محتاجة لعدد كبير في جميع القطاعات من الموظفين والعمال. مثلا التعليم الآن عندنا خصائص مهول، المجالات الأخرى كلها عندنا خصائص مهول. في الصحة عندنا خصائص يعني اللي كيخصو يتعالج من أطباء، ممرضين، يد عاملة شغيلة في جميع القطاعات. هذا القطاع العام. والقطاع الخاص بطبيعة الحال راني تكلمت عليه سابقا، واللي قلت بأن الدولة خاصها تشجع القطاع الخاص باش يعني بهذه المسائل اللي ذكرناها. ولهذا كنأكد على أن لا بد من أن يشتغل البرلمان في الفترة المقبلة وفي إطار الدستور الجديد على حل مشكل البطالة. وبطبيعة الحال ما غاديش نقولوا نحلوا البطالة ومشكل البطالة بصفة يعني جذرية، ولكن نقصوا من البطالة، يكون المستوى ديال الشغل عندنا يعني في واحد المستوى اللي هو عالمي كيف ما هي الظروف ديال الدول الأخرى. أما أن نبقى مكتوفي الأيدي وما نشتغلوش على هذا المجال، راه غادي تبقى معضلات الشغل مستمرة، ونبقاو حنا عاجزين باش نديروا الحلول. والحلول كنظن راها متوفرة، خصنا نبحثوا عليها، خصنا نشتغلوا عليها بشجاعة، بقوة، بالصراحة، بالموضوعية مع الشباب ديالنا.